السلام عليكم، مرحبا بكم في محل Universal Shopping بيرتوتا. شحال هادو؟ 45000. مرحبا بكم في محل Universal Shopping بيرتوتا. كيما راكم تشوفوا اليوم جيت نوريكم واش عندنا جبب. مرحبا بكم. كيما راكم تشوفوا كاين هاد الجبة اللي راهي tendance، هاي ليك راهي solde. اختي les prix تاع هاد la robe دارت 80000. قلت لكم كاين هاد الجبة اللي دارت 200000 راهي solde، فيها plusieurs couleurs جاية. شوفوا ال motif تاعها كيفاش جاي في اليدين. سامي بان bonjour اختي. ام نورسان bonjour اختي، مرحبا بك. كيما قلت لكم هذيك الجبة دارت 200000، فيها plusieurs couleurs، فيها بزاف les modèles، تلبس من ال M حتى ل 3 XL. فيها هاد ال vert، هاوليك ال vert ديالها. كما كنت تشوفوا ال motif تاعها في اليدين جاية مفتوحة، فيها هاد ال vert، فيها هاد الموتارد، هاوليك الموتارد تاعها. هاد الجبة راهي solde دارت 200000. كما قلت لكم تلبس حتى 3 XL. فيها هاد ال rose، هاوليك ال rose تاعها كيفاش جاي. فيها هاد ال grenat، هاوليك ال grenat تاعها. الموف تاعها هاوليك كيفاش داير. ال motif تاعها في اليدين شوفوا كيفاش جاي، جاية مفتوحة هايليك، فيها هنا ثلاثة هايليك، جاية هنايا محلولة هايليك. لباسه كيما قلت لكم تلبس من ال M حتى 3 XL. نوريكم موديل واحد اخر هايليك. هاد ال style robe دارت 80000. دوك نوريكم واش فيها les couleurs، فيها plusieurs couleurs. اختي les pyjamas مازالهم disponibles. المحل تاعنا متواجد في العاصمة بيرتوتا قدام اقامه الباتول. كما قلت لكم عندنا هاد style اللي فيه لاستيك هنا جاي في الوسط محكوم بلاستيك. هادي دارت 80000 style robe هايليك، فيها هاد la couleur وفيها هاد la couleur جاية في ال jaune هايليك. هادي standard، هاوليك ال jaune تاعها. عندنا بزاف les modèles اللي رانا دايرينهم solde 80000. دوك نوريكم حبه من كل موديل. هادي جاية قماشها bisou bisou هايليك. هادي تان standard، فيها plusieurs couleurs وفيها les modèles. كاينه هادي تان اللي دارت 80000 هايليك، قماشها بارد. كاين فيها في ال noir، عندنا هذه style kabyle في ال rose. كاين هذه جاية في ال marron، هاي ليك جاية unie. جاية midi، هاي ليك بالحزام تاعها. كاينه هذه تاع style kabyle، هاي ليك فيها les couleurs، فيها في ال vert، فيها في ال bleu، فيها في الموف. هاي ليك كيفاش دايرة. عندنا هادوما تان دارو 80,000 كيما كنتو تشوفوا، يدين تاعهم شوية طوال. هاي ليك جاية في ال marron تاع نسا كبار. هاي ليك فيها هاد la couleur. هادو اللي يلبسو نسا الكبار. اختي الصوت الانترنت راهي شوية ماهيش مليحة، على بها الصوت ما راهوش يلحقك. كما قلت لكم عندنا هاد style يلبس الكبار. هاي ليك جاية هنا مفتوحة في اليدين. هاي ليك عندنا هادية style جابادور. هادو مجبب كامل دارو 80,000. هادو كامل يلبسوا الكبار. عندنا هادية كيما اللي وريتها لكم في الفيغ، برك هادي la couleur ماشي كيف كيف. هادي تان تلبس. هاي ليك عندنا هادي تان قماشها biseau biseau، جاية style robe، دارت 80,000. الاخت الينا لينا ان شاء الله نوريكم حوايج les bébés في live اخر. هذا خصصناه للجبه ال bébé، بالك العشية ان شاء الله نعاود لكم live واحد اخر واش كاين في ال bébé. ولي عجبتها كاش جبه ولا تبعت لنا في الخاص ونريبونديو عليك. ديروا لنا capture على اي حاجة عجبتكم وبعتوها لنا في الخاص. ان شاء الله نريبوند عليكم كامل. عندنا.